السلام عليكم خالتي. اليوم نهضروا على الماتش تاع l'Algérie مع نيجيريا، match amical. خالتي واش نقول لكم، وقيلا حنا ولينا la bête noire تاع نيجيريا خالتي. من 2016 ما ربحوناش، من نهار الماتش تاع qualification تاع la Coupe du monde اللي ربحونا في بلادهم 3، من تما ما زادوش ربحونا خالتي. درنا في ال match retour، bon d'accord، درنا match nul 1 partout، ومن بعد في la Coupe d'Afrique خالتي ضربناهم 2-1، لعبنا لهم match amical ربحناهم 1-0، وزيد اليوم عطيناهم 2-1 بلا ما نحسبوا l'équipe تاع l'équipe تاع بوقرة. المهم خاوتي، victoire تاني طلع ال moral في هاد 16 تاع جمال بالماضي و les joueurs تاوعو. Deux matchs، deux victoires. ما نجموش نقولوا بلي كلش مليح كلش شباب، مازال بالماضي عنده chantier كبير بزاف بزاف بزاف، parce que هادو غير des matchs amicaux، ماشي كيما تكون ماتش تاع compétition تاع الصح، mais bon، ça fait toujours plaisir. نهضروا على الماتش تاع اليوم تاع نيجيريا. نيجيريا اللي جات باه، franchement جاية باه، جات باه تربح، باه دير résultat. مازال وقيلا حصلت لهم تاع la Coupe d'Afrique ما اللي رانا نربحوهم، parce que بكري نيجيريا كانت دائما تربحنا، enfin دائما بكري كي نهضر bon متكافئين، mais كانت دائما وقت نيجيريا يكيني اوكوشا وهذوك هذاك الوقت. المهم اليوم الماتش تاع اليوم خاوتي، l'Algérie لعبت خير من الماتش الاول تاع غينيا، خير mais relatif، ماشي اللي قال l'Algérie اللي موالفين نشوفوا كلش مليح. باه نقول لكم عندي انا، pour moi رجل المقابله، الا نجمو نقولوا كاين رجل المقابلة هو الشعب. ها الشعب franchement عجبني، ما حبش supporta l'équipe تاعو حتى من الاول la fin. Après شفنا الماتش، كان كاين des erreurs، كان كاين des points négatifs، كان كاين des points négatifs و des points positifs. Les points négatifs، شوية la défense، كيما يقول لك elle est fébrile، la défense تاعنا شوية elle est fébrile. Remarquit بلي les deux équipes، كي غينيا كي نيجيريا، هما يعرفوا خير منا les actions الواعرين واللي جاو في l'axe. Est-ce que شافوا عندنا une faiblesse في l'axe تاعنا، l'axe انا نهضر la défense، شافوا ولعبوا عليها. Bon، en même temps نيجيريا، bon، ما دارتش un gros match، ماش ال gardien تاع l'équipe تاعنا ما جاوهاش les actions اللي باينين زعما تاع équipe كي تشوف ماتش سخون، les actions، les tirs. صح première mi-temps خاوتي شدينا كروشنا و les actions les plus franches كانوا ليهم، mais كانوا faibles، وزيد عطيناهم، سهلنا لهم la mission. حنايا سهلنا لهم، ما نقولش l'équipe تاع نيجيريا كانت forte بزاف، mais حنا اللي سهلنا الخدمة ليهم. D'ailleurs كي تشوف ما كاش كاين les actions في les deux côtés، ما كاش كاين بزاف les actions. Le match il était plus ou moins pauvre من les actions، و la preuve les buts جاو في les، كيما نقول لك، des coups de pied arrêtés. But تاع نيجيريا جا corner ومن بعد وقع فيها le va-et-vient و but gag، ما على باليش انا البالون كيفاش من با. L'égalisation تاعنا c'est محرز par péno، و but تاع la victoire، les buts شباب الله يبارك تاع عطال ثاني جا في corner، من ال corner ومع عطال تيراها. Façon في الماتش كاع les trois buts ما جاتش خدمه، ما جاتش تاع خدمه، la passe à 10 ولا dribble ولا action débordée من l'action، enfin débordée من les côtés ولا، non، جات في des، كيما يقول لك، coups de pied arrêtés، ضربات ثابتة كيما يقول لك. Et voilà، ça prouve بلي le match il était un petit peu pauvre، شوية ناقص من جهة les actions. Bon، نهضروا على الماتش. Première mi-temps بدينا مع الدخلة تاع الحرارة وكل شيء، درنا une action ولا، mais bon، après حكمونا مع البرده. 9 minute كيما قلت لكم، الدقيقة التاسعه، corner لنيجيريا، ما توقع فيها اضربوا البالون كيف ما على باليش. النية تاع la défense تاعنا axiale، ماندي، surtout ماندي، انا نقول ماندي اليوم mi-temps ما كانش كاع في نهارو، كان passif، كان هو passif، يشوف والبالون مش عارف كيفاش بومبا وراح من جهة. L'attaquant موفي اللي marqua un but 1-0، ما عندنا ما نقولوا فيه. ومن بعد bon درنا une action، ما كناش dangereux، ما كناش dangereux في الماتش اللي باين حتى الدقيقة 18 وين بالليلي، bon بالليلي دار صوالح ملاح وماشي ملاح، لازم نهضروا ثانيه. دار كان يبغي يطاكي، يبغي يشوف، mais après كان يبغي يدريبلي بزاف، يدريبلي بزاف. وكان بكري عنده un péché mignon، كيما يقول لك القاوري، un péché mignon تاع يطيح هكذا تاع هذيك. بصح دروك ولا له défaut كبير وعلى والو، تسمى تروح له بارون يطيح. مازال بالك راه حاسب مازال لعب تاع طلاين les années 90، باه كي يطيح يعطيك. Non، ça y est، فاقوا لك. خطره ديرها، خطره زوج، pas plus في الماتش. انت راك كل يوم ديرها، كل خطره. المهم هاد المرة تسمى كان vigilant في les points positifs تاعو، vigilant، عس la défenseur، ما راح لهم، نحى لهم البالون، طاح محرز ريكوبيراها، ضربه corner. هذه la première action de تسمى نقولوا تاع l'Algérie، هذه première action. ومن بعد ما شفناش حاجة كبيره. نيجيريا سيطروا في الميدان، تما في la défense كانت tranquille، milieu terrain كان مليح وكانوا طايقين يماركو مزيان. Les attaques تاعهم كانوا ضعاف، كانوا franchement ماشي حاجة كبيره. وباندي كيما قلت لكم première mi-temps ما كانش في نهارو. 8 دقيقة 28 دار erreur قد سخط عطاها l'attaquant. هما لعبوا bon، après تاني ضربت في ال gardien، زغبه تاني حكمها ولاشاها au niveau ما لازم تحكم خويا، ماشي voilà هنا اللي يعرفوا grand ولا bon. المهم il a relâché، ماركاو، مزية حسبوا hors-jeu، مزية حسبوا hors-jeu. Mais هكذاك l'équipe nationale تاعنا ما شفناش en première mi-temps vraiment vraiment bien. مزية الشعب كان يسيبورتي فيهم اللي كانوا شادين. بن ناصر franchement دار un bon match، mais كي تشوف دقيقة 30 و 32 les tirs اللي تيراوهم ماشي forts، mais les actions ديالهم des actions ساهلين، des actions تاع نيه. L'équipe تاعنا كان شغل نيه، mais bon فاتت سلامات حتى دقيقة 39 وين زرقان باساها لسليماني. سليماني الله غالب ما ماركاش بيت، ضربت ال poteau، ال poteau راحت عاودت ولات بن سبعيني اللي تيراها. Bon خرجت، mais en même temps الاخر دار faute قريب كسر له رجلو. C'était un péno normalement، même un carton jaune، ما نقولوش carton rouge، mais ضربه صعيبة في la cheville. Les pénos المحرز، محرز capitaine d'équipe هو اللي تيري les pénos كالعاده، ماركا 1 partout. دخلنا les vestiaires، دخلنا bon في score تاع nul. Première mi-temps خاوتي واش نقول لكم، ما كاش كاين les actions، les joueurs ما كانوش في مستوى عالي. الواحد يقول صح، نيجيريا لعبت tranquille، نيجيريا كانت طايقة تدخل ال vestiaire رابحه 2-1، mais bon ماشي نيجيريا تاع بكري. Mais bon حنا تاني كيما قلت لكم بالماضي راه عنده chantier يخدمو، surtout un petit peu في la défense، parce que ما شفناش تاني عطال ولا اللي كان يطاك، ما شفناه لا في l'attaque لا في la défense اللي يطاكي اللي يزيد un plus. بن سبعيني لقطة ولا زوج mais sans plus. ماندي خوفني انا première mi-temps. Milieu terrain شوية ما تقول ما كانوش متفاهمين، مازال ما والفوش ولا. Et l'attaque كيما قلت لكم، l'attaque كانت ما تجيهاش les ballons، ما يديروا والو. بالليلي نبغيه، mais bon مانيش عارف parce que كان في وهران ولا كان حاب يبروفي ولا كان شوية اناني، surtout في الماتش كان شوية اناني، كان حاب يدير des actions. Mais bon l'équipe nationale ماشي تاع un joueur ولا تاع نقولوا تاع un joueur اللي لازم زعما يدير حاجة ولازم يبان. Non، l'équipe nationale كاع les joueurs. Deuxième mi-temps خاوتي ما دخلوا normal، bon اتاكات شوية l'Algérie، نيجيريا طفات ما شفناهاش. كي تشوف les statistiques تاع نيجيريا في deuxième mi-temps، franchement انا ما شفتهاش. نيجيريا ما داروا والو، بالك deux actions. مع الماتش كان لينا حنا، كنا ناتاكيو، هما اللي يديروا les contre-attaques، mais sans plus خاوتي، sans plus. Bon حتى اللي جات corner دقيقة 60 وجات العطال، la seule action اللي ضو فيها مع كلش، مع كاع les erreurs، بحال كاع اللي وجدان، بحال كاع ضرب tir تاع بالليلي contre المغرب. من البعيد، but شباب الله يبارك، دار une bonne action. هيا نجمو نقولوا l'homme du match، هيا ما نقولوش بن ناصر، بن ناصر chaque fois هو المخير. Mais bon, voilà, deuxième but، 2-1 l'Algérie. ومن بعد الماتش، bon، بقى les changements، دولور دخل، عمورة، ما عرفت شكون اللي دخل ثاني في بلاصة بلايلي. بلايلي زعف، c'est comme ça، les grands joueurs دائما كما يخرجوا يزعفوا. Bon، لا غالب، c'est comme ça، هذا هو ال football. الملاحظه، deuxième match، sincèrement الجزائر لعبت خير من ال premier match، parce que ال premier match انا خوفني شويه، ما حتى une équipe plus faible، enfin ما نقولوش plus faible، ما كاش une équipe faible، حتى زعما في ال papier نيجيريا خير، mais premier match l'Algérie ما لعبتش vraiment. شفناها في ال deuxième match هذا خير. Bon، les cadres دخلوا mais ميتريزاو شويه، كانت كاينه la passe à 10. Même نقول كون خسرنا، نجمو نقولوا ماشي خسارة كيما تاع بكري، هذوك تاع وقت les autres entraîneurs، ولا كاينه fond de jeu، mais ما يكفاش. كيما اليوم انا ما قنعنيش كيما من داري، ما على باليش، مازال ال chantier. Bon، هذه وقيلا cinquième victoire ولا j'aurais aimé، bon، mais bon، نربحو d'une autre manière، mais ça fait toujours plaisir، رانا رابحين، 1 2 3، viva l'Algérie. حتى الماتش الجاي ان شاء الله خاوتي، او كاين ماتش تاع les locaux ان شاء الله تاع بوقرا، وقيلا نهار الخميس، الا وراوه نعلق عليه. خاوتي، واش نقول لكم؟ اتهلاو في رواحكم. ايا نقولوها bonne victoire لينا، ça remonte le moral، surtout contre نيجيريا خاوتي، ماشي n'importe quelle équipe، نيجيريا. هذه هي، اتهلاو في رواحكم، السلام عليكم.